هنا غادي نحضر معاكم غريبة ديال السميده اللي تتجي ما شاء الله هشيشه ومشقه. شحال؟ 7 ديال البيضات. نتوما الا كانوا عندكم البيضات كبارين. 6 البيضات. 7. انا عندي هنا البيض صغير، درت 7 ديال البيضات، كاس ديال السكر glacé واحد، وغادي نزيد الثاني 2 كيسان ديال العنبه سكر glacé. 2 كيسان ديال الحلوة ديال السكر السكر glacé تتجي رائعة رائعة. وهنا غادي نخلط بيدي، انا تعجبني نخلط بيدي ما تقنعنيش الطراب اليدوي. وغادي نضيف كاس ديال الزيت، نضيف شوية بشوية وانا تنطرب بيدي. غادي نضيفو 2 كيسان ديال الزيت، قد القياس ديال السكر قد القياس ديال الزيت. هنا من بعد ما خلطت تنضيفو واحد الساشيه ديال باني باش تتعطيني واحد النكهة. هنا غادي نضيف السميده، السميده ما تخليوش العجينة تكون قاصحة. هنا غادي نضيف 2 اكياس ديال الخميره. وهنا من بعد ما خلطتها تنخليوها على هذا الشكل هذه، تكون السميده تنخليوها خفيفة. هنا تنجوزها في مزهر وتنفندوها في سكر glacé ونديروها في اللاطه ديال الفران. انا تنديرها غير هيديك وخا بلا ورقة. اللاطه تندهنها غير بالزيت على هذا الشكل، وغادي نديروها نشعلو عليها النار من الفوق حتى تفرع لنا ديك غريبة مزيان. ملي تتفرع وتجي مذهبه ترجعوها لتحت. وهنا غريبة ديالي ها هي وجدت، شوفوا ما شاء الله تتجي واحد غريبة وهشيشه وسهلة وبسيطة واقتصادية، متديش شي مقادير اللي غير البيض والزيت راه في اي دار والسكر. هنا تتخرج واحد الكمية ما شاء الله خير ربي. هنا تنعدل تقريبا 1 كيلو الا ربع ديال السميده، تخرج لي طبسيل وراه حيت منه واحد شوية عطيته للدراري. انت ما شاء الله كي تتجي رائعة وهشيشه، تتفرتت طايبه تديرها في فمك وهي تتذوب. صراحة واحد غريبة، صراحة هاد غريبة ديال السميده رائعة. هاد ديال السميده هاد غريبة كانوا يعدلوها والدينا قدام. ودابا جبت لكم الحلوى اللي سهلة وبسيطة اللي كانوا تيعدلوا والدينا زمان. بالصحة والراحة، نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد.